رحله الدراسة في الخارج هي رحله very challenging. I will be with you، غنشد بيديك، غنحل معاك المشاكل الاولى، ولكن حلاوتها انت اللي تعلم تحل المشاكل ديالك وتقوي شخصيتك، لانه تما فين الانسان ملي كيدوز من هذاك المخاض تما فين كتخرج واحد الشخصية جديده، واحد personnalité جديده. اشنو حلاوة النجاح اذا ما كانوش المشاكل؟ فاحنا معاك، ولكن كنخدموا معاك على انك تعلم تحل مشاكلك وتعيش دوك ال challenges وتستمتع، توصل لدرجة انك تستمتع بدوك ال challenges. فعلا، صراحة كاين exemple نيت في هذا النطاق هذا ديال واحد الطالبة اللي في الطريق وهي في الطيارة جاها stress و panic attack و elle a stressé و vraiment كانت باغا ترجع. وحنا بغينا نحاولوا تكوني عقلتي عليها رانيا، ديال كنسولوا شنو هو السبب، شنو واقع، qu'est-ce qui se passe. ما واقع حتى شي حاجه، mais الطالبة stressات. في الواقع ما كان حتى شي مشكل. ما كان حتى شي مشكل. يعني كتعرف انه راه التجربة راه ما ساهلاش. تفكرت واحد le cas واحد اخر ديال واحد l'étudiant اللي وصل ودخل ال dortoir ديالو، ما عجباتوش ال matelas و il nous a appelés. كيمشيو صغار، 17 18 عام، راه ماشي ساهله تبعد على والديك ودارك. غنقرر باش نمشي نقرا على برا، راه خص يكون عندي واحد l'intérieur solide، صلب. تحمل المسؤوليه. نتحمل مسؤوليتي. ولا قادر نخدم على راسي باش يولي صلب. Exactement.